لليلك الحالم يا بغداد سأعزف سمفونية حزن وأرنم ترنيمة كان ينشدها جدي في مسيرة سعانين أبدية، وعرس خديدي احترق فيه مئزر خاطته جدتي من جمرات النار على سفوح أجساد الصبايا. كانت الأم الثكلى ترش روائح الحب وتنشد: أبنائي لا تموتوا. أهلا بكم حضورنا الكريم في هذه الأمسية باسم منتدى بغداد الثقافي. نرحب بكم أجمل ترحيب، ونتمنى أن تتواصلوا مع فقرات منهاجنا لهذه الأمسية. نستهل أمسيتنا بكلمة الزميل برزان عبد الغني رئيس منتدى بغداد الثقافي، فليتفضل. شكرا لك أستاذ نويل. نحاول قدر المستطاع أن نجعل من هذه الذكرى الأليمة جسرا نعبر من خلاله إلى أفراحنا، نتذكرهم دائما، هم في قلوبنا، ولكن لا ندع الحياة تتوقف عند هذه النقطة، فهم في الأخير كما قال الأستاذ نويل عزاءنا أنهم الآن في الملكوت السماوي. باسم منتدى بغداد الثقافي نرحب بكم في هذه الأمسية التي تقام تحت شعار بدماء شهدائنا يستمر وجودنا. نلتقي اليوم لنستذكر معا فاجعة عرس بغداد، ذلك الجرح الغائر في قلوبنا والذي تحول رغم قسوته إلى شهادة حياة وصمود نستلهم منها معنى البقاء والرجاء. كما نلتقي لنحتفي بالشاعر المبدع نين بلاماسو الذي في كلماته روح الأرض والهوية، ويجعل من الشعر جسرا يربط بين الماضي والحاضر. في هذه المناسبة يشرفنا أن نشهد توقيع كتاب أقمار السلام الذي يضيء سماء ثقافتنا ويذكرنا بأن الكلمة الصادقة قادرة أن تزرع نورا في دروب الظلام. سأتكلم بنبذة مختصرة عن هذا الكتاب الذي جاء بعد ورشة أقامها منتدى بغداد الثقافي لمجموعة من الشباب المبدعين الذين تواصلوا معنا لمدة يومين، وتعلموا من خلال محاضرة ألقتها الست زينة ككا والأستاذ جميل جميل، ومن خلالها وبعد أيام استطاعوا أن يكتبوا مجموعة من قصص قصيرة جمعناها وطبعت في هذا الكتاب. لذلك هو إنجاز يكتب باسم منتدى بغداد الثقافي، وأيضا باسم هؤلاء الشباب المبدعين الذين ينتظرهم مستقبل مشرق. لا يسعنا إلا أن نتقدم بالشكر الجزيل باسم منتدى بغداد الثقافي لمديرية الثقافة السريانية ولاتحاد الأدباء والكتاب السوريان لدعمهم لهذا النشاط، وأيضا لإدارة قاعة القيثارة ولمكتبة أمل وللإعلام المحلي الذي يقوم بتغطية فعاليتنا هذه. فلنحول هذا اللقاء إلى مساحة وفاء لشهدائنا واحتفاء بإبداع مثقفينا وإصرار متجدد على أن بغداد باقية تنبض بالحياة وتزدهر بالسلام. وشكرا. أعزائنا الحضور، ولاتحاد الأدباء والكتاب السريان كلمة بهذه المناسبة يلقيها الشاعر نمرود قاشا، فليتفضل. أهلا ومرحبا بكم أيها الحضور المبارك في مساء لا يشبه أي مساء. ففي مثل هذا اليوم وقبل 2 ودعت بغداد 134 شهيدا أغلبهم بعمر الشباب. ففي مساء 26 من أيلول 2023 كانت هذه المدينة الجميلة المحبة للحياة والعاشقة لكل ما هو جميل مكللة بالسواد بعد أن امتلأت أزقتها بلافتات الشهداء. إننا إذ نستذكر هذه المناسبة المؤلمة نقف بإجلال على أرواح هؤلاء الشهداء القديسين الذين غادرونا في لحظة إهمال. علينا
أن نبقى أمينين لهذه الدماء التي طرزت هامة هذه البلدة العزيزة المحبة. أقول شكرا لمنتدى بغداد الثقافي وهو يستذكر ذكرى عرش بغداد. شكرا لكل جهة ثقافية ودينية تستذكر هذه الحادثة. وكان في النية أن يقيم اتحاد الأدباء والكتاب السريان فعالية بهذه المناسبة، ولكن تزامنها مع هذه الفعالية حالة من القيام بها، فكلنا واحد في الفرح والحزن. وأستغل هذه المناسبة لأحيي ثانية هؤلاء الشباب في الهيئة الإدارية للمنتدى لأنقل لهم تحيات إخواني في اتحاد الأدباء والكتاب السريان الذين لم يتمكنوا من الحضور لوجودهم في بغداد. تحية للشاعر برزان عبد الغني ولأخي وملبونو نيل لاماسو. شكرا للشاعر جميل الجميل وهو يطوق أقمار السلام بدائرة ضوء براقة، فمهما كان الدهر قاسيا علينا لا بد أن نكون قمرا يضيء كل ما يحيط بنا ويبدد السلام، فنحن أبناء الحياة. شكرا. شكرا للزميل نمرود خاشة. نقدم اعتذار النائب رئيس الاتحاد أكد مراد لعدم حضوره هذه الأمسية، حيث كان من المزمع أن يحضر مع مجموعة من أعضاء الاتحاد، ولكن لحالة طارئة اعتذر عن الحضور. قبل أن نكون مع الشاعر نيل لاماسو، ولدنا هذا الأمر بأن ستكون هناك كلمة لذوي الضحايا يقدمها الأستاذ يوحنا قحك، وهو الذي فقد زوجته في هذا الحادث المؤلم. فليتفضل الأستاذ يوحنا لتقديم كلمته بهذه المناسبة. طبعا أنا أول مرة يمكن أصعد على المنصة، لست بكاتب ولا شاعر، لكن تلقيت مكالمة من الأستاذ برزان للمشاركة في هذا الاحتفال. طبعا أنا أحد ضحايا قاعة الأعراس. قد تتعجبون إذا أقول أنا ضحية، فالضحية ليس هم الشهداء، فالشهداء ذهبوا إلى عرسهم السماوي وارتاحوا من ضجيج هذه الأرض وتركوا لنا هموم هذه الحياة. إذا نحن الضحية هي الأرملة التي تركها زوجها وأطفالها اليتامى، هي الزوج الذي تركته زوجته يعيش وحيدا. كلمتي عنوانها عرس لم يكتمل، قد يحتوي على بعض الصور الأدبية. يعني أيام وأسابيع قضيناها نتهيأ للفرح الكبير، وجاء الموعد 26 من أيلول. بدأ كل شيء بهيجا، تحركت عقارب الساعة معلنة بدء الفرح. الهلاهل، الموسيقى، الرقص، تبادل الابتسامات، وفجأة توقفت عقارب الساعة. توقفت ساعة الفرح في قمة الفرح. الكل صامت ينتظر يسأل ماذا. لقد تحركت عقارب الساعة من جديد لتعلن بدء عرس بغداد الداني. فالهلاهل ابتلعتها تأوهات المتألمين، والموسيقى اختلطت بضجيج النيران، وبدأ الحزن الكبير. جثث متناثرة هنا وهناك، إنهم شهداء يستحقون أن نتألم لأجلهم. وبدأ كل منا يبحث ليعلم نصيبه من الحزن. كان نصيبي أن أحمل جثة زوجتي الراحلة بين ذراعي وأضعها في غرفة نومنا. عذرا يا حبيبتي الغالية، قبل أكثر من 40 عاما حملتك على ذراعي يوم فرحنا،
وشتان بين هذا وذاك. أيها الزمن اللعين، لقد غدرت بي مرتين، الأولى عندما خطفت حبيبتي في ساعة لم أتوقعها، والثانية عندما أبقيتني في هذه الحياة وحيدا أعيش على ذكريات جميلة وأتجرع قساوة الوحدة. شكرا. نشاطرك الحزن الكبير أيها المتألم الذي فقد أعز ما يملك في هذه الحياة، لكن العزاء كما قلنا بأنهم ملائكة يرفلون في ملكوت السماوات. نعود إلى سيرة الشاعر نينب لاماسو ودراسة نقدية عن شعره وقراءات منها تقدمها الزميلة زينة أكرم إيليا. تفضل. بداية أرحب بكم. دراسة نقدية بعنوان الحركة الإيقاعية في القصيدة وثباتها عند الشاعر نينب لاماسو. يعتمد العالم على الحركة الدؤوبة، فلا يمكن لأي كائن حي أن يحافظ على حياته إلا من خلال الحركة، وكل حركة أو تغيير ينتج إيقاعا حياتيا مستمرا يتناسب مع جزئيات الكون ليحدث بذلك تجاذبا فيما بينها تدفع الكون إلى التناسب. على سبيل المثال الليل والنهار، الصيف والشتاء، الحركة والسكون، لتظهر إيقاعا كونيا يحمل التتابع والتواصل والنقل من حالة إلى أخرى، ويظهر ذلك بوضوح في الشعر الذي تتحدد ماهيته من خلال الإيقاع. فعلاقة الشعر بالإيقاع علاقة عضوية غير قابلة للفصل، ما دفع العرب قديما إلى تعريف الشعر على إنه الكلام الموزون المقفى الذي تحكمه هندسة موسيقية متناسقة ليصبح بحسب مناهج النقد الحديث يحمل دلالة قابلة للتأويل. فالتواتر الناشئ عن تكرار وحدة موسيقية معينة يعمل على تشويق المتلقي، فالمفاجأة أو خيبة الظن التي تنشأ عن النغمة غير المتوقعة والتي تولد الدهشة لدى القارئ هي التي تنشئ أهمية الإيقاع. نسترجع بذلك قول حازم القرطاجني حين يقول: التخايل الضرورية هي تخايل المعاني من جهة الألفاظ، وتخايل اللفظ في نفسه، وتخايل الأسلوب، وتخايل الأوزان والنظم، ليقدم لنا ضرورة وجود التناسب ما بين المفهومات والمسموعات القائمة هي أيضا على التخييل. وهذا التناسب يحدث أيضا عن طريق الإيقاع بفاعليته المنتظمة، ولأن النفس في النقل من بعض الكلمات المتنوعة إلى بعض على قانون محدد تحدث راحة شديدة واستجدادا لنشاط السامع بالنقل من حالة إلى أخرى، ولها في حسن اضطراده في جميع المجال من جهتي التعجيب والاستلذاذ، القسم البديعية والوضع المتناسب، فيكون تأثير المجال المتنوعة وما يتبعها من الحروف المصوتة من أعظم الأعوان على تحسس مواقع المسموعات من النفوس. فحركة الألفاظ والعبارات في نقلتها وكيفية ترتيبها وتباينها وكل ما يرتبط بالنظم تنعكس على أسلوب الشاعر. اعتمدت في دراستي على قصيدتين، الأولى هي محرقة بغداد كونها مرتبطة بالاحتفاء اللي أقمناه بهذا اليوم. إن الحزن في الشعر العربي كان ولا يزال ظاهرة قوية لها حضورها وامتدادها في الكثير من التجارب الشعرية، حيث تختلف طرق الشعراء في التعبير عن آلامهم وأحزانهم لتعكس بذلك الواقع الاجتماعي والشخصي للشاعر. فيقدم لنا الشاعر في نصه هذا قصيدة تحمل في طياتها غصة واضحة، سواء الآلية التي اعتمدها في اختيار الألفاظ أو حتى في الصور الشعرية وكيفية ترتيبها وتنظيمها. فنراه ينطلق فيها من جملة: عيوننا التي جفت ولم يتبقى فيها الدموع، في إشارة واضحة إلى الاستمرار بالحزن وعدم مفارقته،
ولا يكتفي بذلك، إنما كانت لغة كتابته هي لغة الشاعر الأم، ليقدم لنا صلة عميقة يظهر فيها أن الحزن نابع من الجذور، والسبب وراء هذا الحزن هو تجذرنا في أرضنا، وكأنما كتب على من يعيش في أرضه أن يعاني الحزن، الألم، الضعف، في إشارة واضحة إلى أن ضريبة البقاء والمحافظة على الجذور ثمينة، ورغم ذلك يظهر الصمود والثبات في الحفاظ على أشلائنا المبعثرة هنا وهناك. وما تبقى لنا من هذا ليس سوى حقن التراب، ولكن الشاعر لا يستمر على وتيرة واحدة، إنما ينهض من الحزن ويدفعه بقوة عنه، حيث يرفض هذا اليأس، فبعد كل يأس أمل، وبعد كل غصة فرحة، وهكذا نص الشاعر، فنراه ينتقل وبوتيرة إيقاعية متناسبة مع الوضع إلى زراعة الأمل، ويطلب أن يكون الإنسان حرا يطالب بحقوقه، ثم يستذكر مأساة شعبنا من سيفو ثم داعش، لا لشيء إنما ليؤكد مقولته الأولى حين قال جفت عيوننا. ينتقل فيها وبلغة قوية بعد الغصة التي كانت جلية في الجزء الأول من نصه إلى أننا أقوى من الزمن، ولا يمكن للزمن بقوته أن يغلبنا. وتظهر الانتقال الإيقاعية هنا في قوة الطرح ونقل ما يحاك خلف الكواليس من الظل إلى الضوء، لينتقل بعدها من العام مأساة شعبنا بشكل عام إلى محرقة بغداد، فيظرف لنا بصوت تحمله الغصة والألم دموع الحزن على ما آل إليه مصير بغداد، فيقدم العرس لكن لا بالصورة التي اعتدناها، إنما الفساد الذي دخل وحول الأعراس إلى مجالس عزاء، وكأنما في ذلك رغبة واضحة في تحويل هذه المدينة إلى مكان متشح بالسواد، وما يؤول إليه ذلك من معوقات، وبمرثية جمالية مفادها أين تريدين أن نبنيك؟ ليجيب نينوى. لم يكن صوته هو فقط، إنما صوت الأمة، فبين صوت يحمل الحزن في طياته وآخر يطالب بالثبات والتحمل والمطالبة بالحقوق، وما بين الماضي والحاضر، الموت والحياة، الحزن والفرح، يقدم لنا الشاعر نسقا إيقاعيا من التقابلات الثنائية، وهذه التقابلات الثنائية هي التي تساعدنا على إدراك التخلخل النفسي والتوتر العاطفي في ثنايا النص، وتوحي بالضغط الداخلي لمخزون التفاعل الحيوي للمشاعر الإنسانية والإحساس بالتجارب الشعورية. ويظهر ذلك بوضوح أيضا بائتلاف الصوت والمعنى وانصهارهما في مركب عضوي واحد، فلا تظهر جمالية هذا النص إلا بالتناسق والتناسق فيما بين الإيقاع والألفاظ. في قصيدة أخرى تحت عنوان ثورة التوك، عنوان قد يحمل في طياته تناقضا واضحا ما بين الثورة والتوك، تظهر القوة والضعف، لطالما كانت الثورة تحمل القوة والشجاعة، بينما نقيضها التوك الذي يحمل الهدوء والضعف، لكن هذه الرتابة الإيقاعية تظهر في تعريف هذه الثورة بثورة التوك، في إشارة واضحة من الشاعر إلى نشوء جيل على الرغم من صغره وضعفه قادر على إيقاد فتيل الثورة، فيبدأها بشلامة، هذا السلام لشعب متعطش للسلام يريد الحرية، وما بين السلمية التي انطلقت بها والموقف الناشئ جراء هذه الثورة يبرز المنقذ التوك، وتستمر الوتيرة الإيقاعية في ألفاظ تحمل القوة لجانب الشعب وألفاظ النهاية والانهزام للطرف الآخر. هذه الوتيرة الإيقاعية الحماسية هي ما يميز القصائد الثورية، ليزرع الدعم والإسناد في صفوف المتظاهرين. ونرى أن الشاعر يلح في ذكر مفردة شلامة فقد كررها ل8 مرات، وهذا يحمل العديد من الدلالات، لطالما كان إشارة السلام في بعض اللغات أو الرقم 8 هو إشارة إلى الازدهار والحظ، القوة والنجاح، بينما يرتبط بالثقافة المسيحية بالبعث بعد الموت، بينما في الثقافات الغربية تربطه بالنظام والتوازن، وهو يشابه رمز إنفينيتي للأبد، رمز لم يعتمد عليه الشاعر اعتباطا، إنما حمل في كل مرة نسقا إيقاعيا يحمل رغبته في تحقيق النظام والتوازن والسلام، وكعادته لا ينسى أن يستذكر الشعب الآشوري وموقفه الداعم للقضية،
وموقفه لو كان هو في البلاد، فتفرض هذه الإشكالات تأثيرات على الذات الإنسانية تجعله يعاني الاغتراب سواء عن ذاته أو عن مجتمعه، استخدمت للتعبير عن الإحساس الذاتي بالغربة أو الانسلاخ سواء عن الذات أو الآخرين، فهي تجربة حية كابدها الشاعر إلى حد التمزق. هذه التجربة قدمت له ذلك الوعي الواضح الذي دفعه إلى الإلحاح بالسلام على الشعب الأبي الرافض للظلم. وشكرا. السيرة الذاتية للشاعر نينب لاماسو، شاعر آشوري باحث ومدافع عن الثقافة، يعد من أبرز الشعراء والكتاب الآشوريين المعاصرين، فهو باحث معروف بجهوده الكبيرة في الحفاظ على اللغة الآرامية السورة وآدابها، وكذلك في إحياء التراث الثقافي الآشوري. ولد لاماسو في مدينة كركوك، وانتقل لاحقا إلى المملكة المتحدة، حيث واصل دراسته العليا في جامعة كامبريدج إلى جانب الشعر. ينشط لاماسو في توثيق اللهجات المهددة بالاندثار وترميم الروايات والشعوب والدفاع عن حقوق الآشوريين ووجودهم. يتفضل الشاعر نينب لاماسو لمزيد من القراءات الشعرية. تفضل محورة نينب لاماسو. يقرأ يقرأة طيبة جديدة رمشوكم طاوة شربي كمن حاكم سورة، يعني استأذن من ضيوفنا الكرام. أنا قاعديني يعني أنا لي مشكلة بحكوي بصراحة. استديو قام الدادي فجأة أبد ليلة حصلت القضية هذا، ليلة حصلت نقلة كان البيمة ولي بحاكم نقلة قامتين. كاتي خمئيني أنا ماذا صلى فاجعة تخرب هرما خبري ولا إيكت مار بهنا مسارة شيء ناشب بتلافتات كينك جيلي دك الجودة دكثت متلافتة ليوم كجيوة هذه المتلك ناشب. أوكي أخن شعبي قباخخ كنبلخ كالخ من اشتموا وترسر قمشيخة كينك نخش القاون أخبرز لك بشرخ بسلك تورخ قدأرخ كفاوة قديشة مراني شمشيخة ماري لي قنيا رقيق عليك تاور القصبة المرذوذة لا تنكسر بلكت أوخ قنيا رقيقة ينالك تورخ ون لين شيئا هذا مندي يظهر مخوي وشحله مخويلة طالي ناشد بغدادي ترقلبه أربازة غليها وقلها مقامي من ناحية ترقلبه وطلافة وطائفية تحصل لك بس فيش ناشن آخر غداي يصير راضي ألعب باثر ترقلبه أربازة يعني حيلي منها انتكخوا بخارج شو بدنا نخلص لبريثي أبد دينا خجلنا آخر لك مش يعني مصلمن إخوة خشو إخوة مخيل إخوة ناشم الضقري والضقري بعد خيله يعني أي شعب خلنا قاشقوا زحمة توثة بعد مندي فأخن يا لداني قباريخ وأخن دخل يعمل كثاوة قديشة قنيا ربيعة لكتر ولكتر وآخر بيشخ سبلت لك ذا دكتور خلطة هذه الآلام بالسينما. أود السيما محارة نينب لاماسو
هذه لوحة حشنتها لكم رسمت لها آخا بيناتها ومجرده دمه بعد ما تتم بغديده ودخلت جاري دمه الماثا د يقدهن مرواتح ونشواتح خاص وخانة رابة هاوتم بسيمة ويد السمتة رابيثة الزينة ذهبت هاو مع حورة صلاح سركيس نقرو مشوحته بلشانة السورياية باخذ رابي صلاح. شلون وعم خون السلام عليكم. ما دكتوا لي بصراحة ما شاهدته وما عشته، وباختصار شديد قصيدة فيها أحاسيس ومشاعر مؤلمة بلغة سورة بغداد. أتقطع شمت قصيدة دمعي دقاني الماثتي حيل جريين بغداد أوانة هيثم اشتوسري بيرخد إيلول شاتت ريلب طلت وسري شئسا إسا أمة وأربع وطلافي يقسهن مساك فزدوثة أمة وأربع وطلافي دل إياثة جريهن مباصر طمعوثة وكول بغداد قلبلا وش إشلا برهي بوثة وكول بغداد بشقلطمة وقبخية شقوثة أمة وأربع لبواثة شلهن ويقثهن بنورة سنيوثة والوشهن الوشتا سقرتا وكليلة قدي شوثة. أني لا ناشد بغداد إجو الوشهن زهيوثة وطوئهن الصورة دقيمتا أنخن ملكوثة قورتا بغر قورتا زور ورابة إنا يقرأ حشوثة دمأن خوخن حجاثة كومة ورسخهن شلهبوثة وخاك آمر دخلنا دقيقتهن وهلدها ليثن حقوثة آني كمري داني إيكنا ريشان دتخن لم يستألنوثا وهذا زلهن ظلموثا بيشة وعدووثا شلامة منكم يا سهدة ديقدوثا وإيتت هيمنوثا دخرانا إجو كلنا بغداد أخني بأوقلوثا كويت خيلا كلنا درت أوقانا وبدمء أوكو موثا وبخيهن اغتداي حيل حيل الآلة بنحاد أبي دوثا كماميري خوري أدت القشنايا بحشوثا أدت كي تبير وهو ملطانا بشان سرايا كم خازيلي وبعاو يوما كم خازيلي باخينا لا باخ ترابي صلاح قي اتلخ منه بنشوثة لا كل غديدايا أهل كولا بغداد بأصلوثة أو مثلانة دعما نمشي حايا ايكل هلدها سهدوثة هلدها من وسن شهداء سهدة لا إلى بصرة مليونة وخمسة إلا قطلوثة إلا إنا سهدة دخلولة تشم صلبوثة وأخني وأنهن
هذا أخو صالح سمحيت الوصوف غدتني بين ذكين برضالو وي ملكو ثدلو بستريو عم قاديشه لخت سبعتم ناحم ميثم لقبريون ملبشنون اصطلش بحب يمنحومو أوتو بسيمة ولا حسن أود بسيمة محورة صلاح الأبي مشحتة حشاميثة. غدا سنغلق الأبواب ونختم كل شيء ونرحل، ولكن أن لنا أن نختم مراثينا وجروحنا لن تندمل بعد ولن تندمل. هلموا نتلو آخر صلواتنا الجنائزية ونخط مسلة للتاريخ ندون فيها حزنا أصفى حزنا عرفته بغداد، ليبقى ذكرى في سلسلة آلام شرقنا الحزين، وتبقى أرواحكم أيها الشهداء إيقونات تظللها رحمة السماء وأنتم تزهرون في دار الخلود. بهذا أعزائنا الحضور نختم أمسيتنا، وقبل أن نغادر لا ننسى توقيع كتاب أقمار السلام لمجموعة من الشباب. نترككم في أمان الله.